وانا كنقلب في البيت ديال الخزين ديالي تكنلقى الطوموبيل العجيبه. تقريبا عندها عامين وهي عندي، كانت كتعاونني نصور produit ات وكندير داكشي cinématique وما فيه لا اهتزاز لا والو، وما كنحتاج حتى واحد يعاونني. وحتى هي فيها ال zoom in وال zoom out الى اخره، ولكن احسن حاجة فيها كيمكن لك تقاد الزاوية ديالها اللي بغيتيها تمشي فيها، والطريقة ديال الاستعمال ديالها جدا سهله، ويمكن لك تستعملها مع التليفون ولا الكاميرا. البوطونات ديولا فيها تحديد السرعة وفيها الاتجاه اللي بغيتيها تمشي فيه، وكتبقى تصور مع راسك كيف ما بغيتي وتقاد ال produit كيف ما بغيتي، وحتى في الزوايا كذلك كتطلقها وصور مع راسك ال produit كيف ما بغيتيه يتصور. ونزيدك راه ما سالاتش هنا، حيت يمكن لك تحكم فيها من التليفون ديالك. رجعي، عاودي، سيري لقدام، يلا حبسي حبسي. جميل، وبصراحة غتنفعك بزاف الا عز عليك تصور داكشي cinématique. والا باغي تعرف عليها اكثر، الاسم ديالها هو هذا. السلام الخوت، نشوفكم من بعد.